قلعة قايتباي. تقع قلعة قايتباي في نهاية جزيرة فارس بأقصى غرب الإسكندرية، واتبنت في مكان منارة الإسكندرية القديمة اللي اتهدمت سنة 702 هجريا أثر الزلزال المدمر اللي حصل في عهد السلطان الناصر محمد ابن قلاوون. وبعدها يجي الحدث العظيم. بدأ السلطان الأشرف أبو النصر قايتباي يبني القلعة سنة 882 هجريا 1477 ميلاديا، وانتهى في بنائها سنة 884 هجريا، يعني بناها في سنتين. وكان سبب اهتمامهم بالإسكندرية كثرة التهديدات المباشرة لمصر من قبل الدولة العثمانية اللي كانت بتهدد المنطقة العربية كلها. قلعة قايتباي بتاخد شكل مربع تبلغ مساحته 150 متر في 130 متر، وطبعا لأنها كانت مبنية على جزيرة فارس فبيحيط بها البحر من 3 جهات. تتكون القلعة من 3 طوابق مربعة الشكل، وتوجد في أركان القلعة الأربعة أبراج نصف دائرية. يشغل الطابق الأول مسجد القلعة اللي بيتكون من صحن و4 إيوانات وممرات دفاعية تسمح للجنود بالمرور بسهولة خلال عمليات الدفاع عن القلعة، وكان لهذا المسجد مأذنة ولكنها انهارت مؤخرا. الطابق الثاني بيحتوي على ممرات وقاعات وحجرات داخلية تسهل على الجنود المرور بسهولة لحماية القلعة. يضم الطابق الثالث حجرة كبيرة لمقعد السلطان قايتباي يجلس فيها لرؤية السفن على مسيرة يوم في الإسكندرية. وفي الدور الثالث أيضا فرن لإعداد الخبز المصنوع من القمح، وكذلك طاحونة لطحن الغلال للجنود المقيمين في القلعة. في عهد السلطان قنصوة الغوري قاموا بتجديد القلعة وزاد من حمايتها، وفي فترة الاحتلال العثماني قد أهملت هذه القلعة. وفي أحداث الثورة العربية سنة 1882 قامت بإحداث تصدعات فيها من الاحتلال الإنجليزي.